اسم الحركي حلا راس العين، اسم اللي بالبيت عبير فايز حميد. أنا ب 2020 واحد انضميت، ومواليدي 2003. هدفي كمان لما جيت هون هدفي صار أكتر، أكبر بكبير. وهلا هلا جيت هون هدفي بدي يعني هدفي صار كبير كتير. بدي يعني كيف رح بكرة بالحرب رح حارب، كيف رح أستعمل هذا الاختصاص اللي بإيدي مشان أقدر أمسك هدف يكون كتير كبير والنتيجة منيحة. Take.